مرحبا حبايب، كيف حالكم؟ شو الاخبار حبايبنا؟ بدنا نحكي لكم اشي، في كثير اشي من جواتنا بوجعنا ومزعلنا. ليش؟ لانه حبايبي احنا الحمد لله رب العالمين نيتنا صافية واقوياء من جوا، وبنرفع راسنا فيكم وبنعرف جمهورنا بدارنا وبحبنا ومعنا على الموت. بس حبايبي في مواضيع كثير بتضايق، حسبي الله ونعم الوكيل في مولاد الحرام. حبايبي والله قاعدين بنصور ومبسوطين، الا جاني خبر حساب الانستغرام تسكر، تهكر، ما بعرف شو صار فيه. وكمان صفحة بيسان عليها مخالفتين، وكمان مخالفة بتطير، اجاها كمان مخالفة امبارح. فحبايبي ما بعرف، حسبي الله ونعم الوكيل فيهم ولاد الحرام. غير هيك حبايب ان شاء الله اليوم في فيديو رح نحكي فيه كل اشي جواتنا. ان شاء الله رح نحكي لكم كل شيء بفيديو اليوم وتعرفوا كل شيء، لانه خلص الوضع زاد عن حده وصار كمية الحقد والاذى مش طبيعية. التهوا بحالكم وتركوا الناس ولا بقى تحقدوا. استنونا حبايبي اليوم، خليكم بشغلكم، بنحبكم. باي. حبايبي يعني كل اشي حلو على الطاولة، يعني شوفوا هون حلو، هون حلو، هون حلو، يعني هون حلو، هون حلو، هون حلو، هون قشطة. شكرا، thank you. دقيقة دقيقة من البيس هاي، اعطينا رايك فيها. زاكية؟ طبعا. شوف حبايبي، شوف حبايبي عم يقول انس قد ما منظرهم حلو بده يتصور. طبعا حبايبي، في اليوم موضوع لازم نحكي فيه أكثر ضروري.